أحبتي إن الحياة على ظهر هذه الحياة موقوتة محدودة وستأتي النهاية حتما. ستموت، نعم ستموت، إنها الحقيقة التي نهرب منها دائما، إنها الحقيقة التي يسقط عندها جبروت المتجبرين وعناد الملحدين وطغيان البغاة المتألهين، إنها الحقيقة التي شرب من كأسها العصاة والطائعون وشرب من كأسها الأنبياء والمرسلون. قال الله: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل باك سيبكى وكل ناع سينعى وكل مذكور سيفنى وكل مذكور سينسى، ليس غير الله يبقى، من علا فالله أعلى. اعلم بارك الله فيك ألا سبيل للخلود في هذه الحياة، اعلم بارك الله فيك ألا سبيل للخلود في هذه الحياة، فالكل سيموت. ليت شعري بعد الموت أين تذهب، رحم الله من اعتبر وتأخب. ليت شعري بعد الموت أين تذهب، رحم الله من اعتبر وتأخب. يا ابن العشرين كم مات من أقرانك وتخلف، يا ابن الثلاثين أدركت الشباب فما تأسف، يا ابن الأربعين ذهب الصبا وأنت على اللهو قد عكف، يا ابن الخمسين أنت زرع قد دنا حصاده، أنت زرع قد دنا حصاده، لقد تنصفت المئة وما أنصف. يا ابن الستين هيا إلى الحساب فأنت على معترك المنايا قد أشرف، يا ابن السبعين ماذا قدمت وماذا أخرت، يا ابن الثمانين لا عذر لك فقد أعذر. والله وأقسم بالله من حمل نعشا اليوم سيأتي يوم ويحمل هو على الأكتاف، ومن دخل المقبرة دائرا سيدخل يوما ولن يخرج منها، ومن عاد إلى بيته اليوم سيأتي يوم ولن يعود. تفكروا أحبتي وتيقنوا، تفكروا أحبتي وتيقنوا أن الموت حق لا بد منه.